بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. برحب بيكم في محاضرة جديدة من محاضرات الانالوج اي سي ديزاين. في المحاضرة اللي فاتت عرفنا مع بعض الموسفيت لارج سيجنال كاركترستكس عشان نبدأ بقى نتعامل مع الامبليفايرز. ففي الحقيقة لازم بقى نعمل سمول سيجنال موديل للايه سمول سيجنال موديل للموسفيت، وده اللي هنعرفه بقى في المحاضرة بتاعة النهارده. دي الاوت لاين بتاعة المحاضرة بتاعتنا. هنعمل اول ريكابينج سريع كده على اهم الريزلتس اللي احنا خدناها مع بعض. بعد كده نتعرف على كونسبت مهم جدا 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 في الالكترونكس بنسميه السمول سيجنال ابروكسيميشن، وهو ده الكونسبت الذهبي اللي بنستعمله عشان نديزاين اي امبليفاير بغض النظر بقى عن نوع الترانزستور اللي احنا بنستعمله. بعد كده هنتعرف بقى على البارامترز بتاعه السمول سيجنال موديل بتاع الموسفيت. اهم بارامتر هو الترانس كوندكتنس جي ام، هنعرف حاجه اسمها البادي ترانس كوندكتنس جي ام بي، الاوتبوت ريزيستنس اللي هي الار نود، وهنجمع بقى الحاجات دي كلها مع بعضها عشان نبني السمول سيجنال موديل. ونرجع تاني نتكلم كده ازاي الشورت شانل افكتس بتاثر على السمول سيجنال موديل. فقلنا مع بعض ان الموسفيت هو عباره عن 3 تيرمينال ديفايس، وممكن نعتبر ان البادي هو التيرمينال الرابعه، وان وظيفته بتقوم على ان الجيت المفروض ان هي بتعمل كنترول للشانل، بتعمل الشانل فورميشن تحت الاوكسايد. فهو يبدا بقى الفولت اللي بحطه على الدرين يبدا يمشي كارنت، وبعدين لما الفولت ده يزيد عن قيمه معينه بيحصل بينش اوف ويحصل ساتوريشن. القيمه دي هي ايه؟ هي القيمه اللي هتخلي فرق الفولت ما بين الجيت والدرين اصغر من الفي ثريشولد. لما انا اعدي الفي ثريشولد بتتكون الشانل، ولما الفرق ده يبقى اصغر من في ثريشولد الشانل هتختفي عند الايه؟ عند الدرين. فده خلينا نقسم بقى الكاركترستكس او الاوبريتنج ريجنز التقسيمه اللي احنا شايفينها دي. لو الفي جي اس اصغر من في ثريشولد هبقى انا اوف، لو اكبر من في ثريشولد هبقى انا اون. خد بالك الاول ببص على الفي جي اس، بعد ما ابص على الفي جي اس ارجع ابص على الفي دي اس. لو الفي دي اس اصغر من الاوفر درايف يبقى انا كده فلتر ترايود، يعني الكارنت بتاعي بيعتمد على الاثنين، على الفي جي اس وعلى الفي دي اس. لو البي دي اس بتاعي اكبر من الفي اوفر درايف يبقى انا ساعتها بقى هدخل في الساتوريشن، يعني الكارنت بتاعي بيفقد اعتماده على الفي دي اس، بيعتمد فقط على مين؟ بيعتمد فقط على الفي جي اس. ده طبعا اعتماد صغير نتيجه للايه؟ نتيجه للشانل لينث موديوليشن اللي احنا اتكلمنا عليه في المحاضره اللي فاتت. فاحنا بالنسبه لنا واحنا بنستعمل التوصيل بتاعنا في الانالوج ديزاين، احنا في معظم الاحيان عايزين نعمل بايسنج في الريجن دي، عايزين نبايس الديفايس بتاعنا ان هو يشتغل في البينش اوف ساتوريشن. شكلها ايه البينش اوف ساتوريشن دي؟ انا عندي تشانل، بس التشانل اتخنقت عند الدرين، حصل بينش اوف عند الدرين. ليه؟ عشان فرق الفولت ده زي ما قلنا اصغر من الفي ثريشولد، في حين طبعا ان لازم يكون فرق الفولت بين الجيت والسورس اكبر من الفي ثريشولد عشان يحصل اصلا التشانل فورميشن. الشرط ده كده اهو اقدر برضو اعمل كي في ال صغير واكتبه بدلاله الفي دي اس، ان الفي دي اس تكون اكبر من الفي اوفر درايف. على السيمبل بقى بتاعت الموسفيت بنعمل ايه؟ اهم حاجه عشان ما تتلخبطش في موضوع الاشارات انك تتعامل مع كل الفولتجز وكل الكرنتس كابسوليوت فاليوز، بعد كده ترسم الاسهم بتاعتك في اتجاه السهم بتاع الديفايس. يعني ايه؟ يعني بالنسبه لي الان موس ديفايس اهو السهم بتاعي اهو بالشكل ده، يبقى لما اجي اتكلم على الفي جي اس هرسم في اتجاه السهم بتاع الايه؟ بتاع الديفايس. لما اتكلم على الفي دي اس هرسم في اتجاه السهم بتاع الديفايس، وادي الايه؟ وادي الدرين كارنت برضو في اتجاه السهم بتاع الايه؟ بتاع الديفايس. عشان يشتغل في البين شوف انا عايز ايه؟ انا عايز الفي جي اس اكبر من في ثريشولد، وعايز الفي دي اس اكبر من الايه؟ اكبر من الفي اوفر درايف. لو انت عايز الشرط بقى بدلاله الفي جيت درين، فانت عايز فرق الفولت ما بين الجيت والدرين يكون اصغر من الثريشولد عشان يحصل ايه؟ بين شوف. انت مش عايز الشانل عند الدرين، انا عايز الشانل عند السورس. لكن هنا بتحط كونديشن بقى بالعكس، انا مش عايز الشانل عند الايه؟ مش عايز الشانل عند الدرين. طب بالنسبه للبي موس الناس بتتلخبط فيه، برضو اعمل كل حاجه في اتجاه السهم بتاع الديفايس. ادي السهم بتاع الديفايس اهو، يبقى الكارنت هيمشي في الاتجاه ده. الفي جي اس بتاعتك في نفس اتجاه السهم، خدها بالبوزيتيف، خد ده كده بالبوزيتيف وانسى خالص موضوع الاشارات. برضو الفي دي اس بتاعتك اهو في نفس اتجاه السهم ده، برضو خدها بالبوزيتيف وانسى موضوع الايه؟ وانسى موضوع الاشارات. الكونديشن بتاع البين شوف يا اما تستعمل ده، يا اما تيجي برضو عند الفي جي دي وتحط عكس الكونديشن بتاع الفي جي اس. يعني ايه عكس الكونديشن؟ انا عايز ده كده يبقى اكبر من الثريشولد، يبقى انا عايز ده كده يبقى العكس، يبقى اصغر من الايه؟ يبقى اصغر من الثريشولد عشان ما يكونش في تشانل عند الايه؟ عند الدرين. وده السكوير لو بقى واللونج تشانل موديل اللي احنا اثبتناه مع بعض، وخدنا برده حاجه اسمها البادي افكت. وان البادي افكت بالنسبه لك كسيركت ديزاينر معناها ايه؟ معناها ان الفي اس بي لما تزيد اهو، الفي اس بي ده لما يزيد الفي ثريشولد بتاعك هيزيد، وطبعا ده زي ما قلنا هياثر على الكرنت. ومن الكلام ده بقى بنينا الايه؟ لونج تشانل موديل بتاع الديفايس اللي هو عباره عن فولتج كنترول كارنت سورس. اهو كارنت سورس ده اهو بتحكم فيه عن طريق فولتج جيفن بالايه؟ جيفن بالايكويشن دي. طبعا ده نون لينير ايه؟ نون لينير فولتج كنترول كارنت سورس. والار نوت دي معناها ان الكارنت سورس ما هوش ايديال، اللي هي الايه؟ اللي هي الديبندنس على الفي دي اس نتيجه للبارامتر زي ما اتفقنا اللي اسمه الايه؟ اللي اسمه ال.
تعالوا نروح بقى لاهم كونسبت بقى هنتكلم عليه في المحاضره بتاعت النهارده، اللي هو الكونسبت بتاع السمول سيجنال ابروكسيميشن. طب انا ايه اللي رسمه قدامي دلوقتي ده؟ انا رسم قدامي هنا الاي درين فيرسس الفي جي اس كاركترستكس. زي ما احنا عارفين المفروض ان الكاركترستكس دي كوادراتيك كاركترستكس لو انا شغال باللونج تشانل ايه؟ لو انا شغال باللونج تشانل موديل. طب احنا بنعمل ايه بقى في الديزاين بتاع الامبليفايرز بتاعتنا؟ في الحقيقه ان احنا بنقسم الديزاين بتاع الامبليفاير لجزئين. اول جزء بنسميه ان انا بظبط البايس بوينت، بظبط الاوبريتنج بوينت بتاعت الامبليفاير، بعمل بايسنج للامبليفاير. ده كده اول جزء. ان انا ابايس الامبليفاير يعني معناها ان انا اخلي الامبليفاير يشتغل عند اوبريتنج بوينت معينه اللي احنا بنسميها الكيو. الكيو دي بنسميها الكويسنت بوينت، النقطه الهاديه اللي هو بيشتغل عندها، او بنسميها الاوبريتنج بوينت، او بتسميها البايس بوينت. كل دي اسماء لحاجه واحده اللي هي الايه؟ اللي هي الدي سي كارنت والدي سي فولتج اللي انا هظبط بيهم الاوبريشن بتاع الامبليفاير. طبعا خد بالك ان الفي جي اس ده لازم يكون اكبر من الفي ثريشولد بمقدار الايه؟ الاوفر درايف فولتج زي ايه؟ زي ما اتفقنا. فده كده هو الدي سي كارنت بتاعي، والفي جي اس اللي هنا ده كده اهو هو ده كده الدي سي فولتج ايه؟ من الدي سي فولتج بتاعي. طب اللي بيحصل ايه بقى؟ اللي بيحصل ان احنا بنيجي على الدي سي فولتج ده ونسوبر امبوز عليه، نجمع عليه سيجنال صغيره اللي هي بنسميها السمول سيجنال، اللي هي الفي جي اس بسمول لتر. زي ما خد بالك ان هنا دي كده الفي سمول لتر والجي سمول لتر والاس سمول لتر. دي كده السمول سيجنال دي سوبر امبوزد على الدي سي كومبوننت اللي هو ده كده اهو. طب السمول سيجنال او البرتربيشن ده دي كده دلتا في الاكس اكسس، دلتا اكس هتعمل لك ايه؟ هتعمل لك دلتا في الواي اكسس، هتعمل لك دلتا واي هنا اهو. طيب دي معناها ايه؟ معناها ان البرتربيشن الصغير، البرتربيشن يعني التغير الصغير، البرتربيشن في الفي جي اس هيعمل لك برتربيشن في الكارنت. طب ايه هي بقى السمول سيجنال ابروكسيميشن؟ السمول سيجنال ابروكسيميشن بتقول لك ان لو البرتربيشن ده صغير اقدر اعمل ابروكسيميشن واعتبر ان النون لينير كيرف بتاعي ده اكنه عباره عن خط مستقيم في المنطقه الصغيره دي. طبعا احنا عاملين اكزاجريشن، واخدين حته كبيره شويه، في الحقيقه هي بتبقى حته صغيره، فبالتالي بعتبر ان الاحمر ده اكنه خط ايه؟ اكنه خط مستقيم. طب لما اعتبر ان هو خط مستقيم يبقى ايه العلاقه ما بين الدلتا واي والدلتا اكس؟ العلاقه ان هي الدلتا واي على الدلتا اكس هي في الحقيقه السلوب بتاعي. السلوب ده اللي هو ايه؟ اللي هو الديريفاتيف بمعنى اخر. طب الدلتا واي دي اللي هي ايه؟ اللي هي الدلتا اللي في الكارنت. طب والدلتا اكس دي اللي هي ايه؟ اللي هي الدلتا اللي في الفي جي اس. فبالتالي اللي بيحكم العلاقه ما بين السمول تشينج في الفي جي اس والسمول تشينج في الكارنت هو السلوب او الديريفاتيف بتاع الاي درين فيرسس الايه؟ فيرسس الفي جي اس. طب السلو ده بنسميه ايه؟ بنسميه الجي ام او الترانس كوندكتنس بتاعت الترانزستور. طب ليه كوندكتنس؟ كوندكتنس ان هي عباره عن كارنت على فولت، كارنت على فولت اللي هيكون ليها اليونتس بتاعت الكوندكتنس. طب ليه ترانس؟ لان في الحقيقه زي ما اتفقنا ده عباره عن فولتج كنترولد كارنت سورس، فالفولت ده موجود في ناحيه اللي هو الفي جي اس، والكارنت ده موجود في ناحيه ثانيه، فهي دي اهم بارامتر في الحقيقه. ده اللي بينقل التشينج من الانبوت بتاع الترانزستور من الكنترول تيرمينال للاوتبوت بتاع الترانزستور الى الكارنت اللي هو الكارنت ايه؟ اللي هو الكارنت تيرمينال. فالجي ام دي اهم بارامتر للترانزستور، وهي دي اللي بتقول لك ازاي الترانزستور بيحول الفولت اللي داخل عليه في الانبوت الى كارنت في الايه؟ الى كارنت في الاوتبوت. لان الترانزستور ما هو زي ما اتفقنا الا ايه؟ الا فولتج كنترولد كارنت سورس، واللي بيحكم الفولتج كنترولد كارنت سورس ده هو مين؟ هو الجي ام. فنروح نعمل بقى السمول سيجنال موديل بتاعنا. هيبقى شكله عامل ازاي؟ هيبقى هو بالظبط زي اللارج سيجنال موديل، بس الفرق الوحيد بقى ان انا بدل ما كان الدرين كارنت بتاعي جيفن بالكوادراتيك ايكويشن اللي هي النون لينير، لا هيبقى جيفن بلينير ايكويشن. جت من اللينير ايكويشن، جت من السمول سيجنال ابروكسيميشن. وخد بالك اللي ماشي هنا في الحقيقه هو دلتا اي درين، ده الاي درين سمول ايه؟ الاي درين سمول سيجنال بيساوي ايه؟ بيساوي الجي ام في الفي جي اس سمول سيجنال. اضرب الاثنين دول في بعض يديك الدلتا ايه؟ يديك الدلتا اي درين. فهو ده كده الدلتا اي درين او الاي درين بسمول ليترز بيساوي الجي ام في الفي جي اس، ولسه الفي دي اس ديبندنس موجود زي ما هو ما اتغيرش. فلو قارنا اللارج سيجنال موديل بالسمول سيجنال موديل مش هنلاقي ايه؟ مش هنلاقي غير ان هنا الكارنت بتاعي هو نون لينير جيفن بالسكوير لو، وهنا الكارنت بتاعي لينير جيفن بالسمول سيجنال ابروكسيميشن. ده بقى اللي بيخلينا نعرف نعمل اناليسيس للامبليفايرز بتاعتنا بطريقه سهله شويه، لان انا بلينيرايز السيركت، فكل المعادلات بتاعتي لينير، فاكني بحل اللينير سيركت قضيه خالص ما فيهاش غير لينير ايه؟ ما فيهاش غير لينير اليمنتس.
طب تعالوا نمسك بقى الترانس كوندكتنس او الجي ام اللي احنا اتكلمنا عليها دي بقى وندرايف ايكويشن ليها او نحاول نفهم البروبرتيز بتاعتها، لان زي ما قلنا دي عباره عن اهم بارامتر للترانزستور بتاعي، لان هي ده البارامتر اللي بيحكم الايه الاوبريشن بتاع الفولتج كنترول كارنت سورس. فقلنا الجي ام ببساطه هي عباره عن دلتا واي على دلتا اكس، يعني بمعنى اخر انا بحسب الايه، انا بحسب التفاضل. ان انا فاضل بالنسبه للفي جي اس هي ان انا فاضل بالنسبه لفي اوفر درايف، لان العلاقه بينهم علاقه في بس كونستانت معايا اللي هو الايه اللي هو الفي ثريشولد، واعتبر ان هو مش هيتغير. فبالتالي لما اجي افاضل المعادله دي هيحصل ايه؟ التربيع اللي هنا ده هينزل تحت فهيطير مع الاثنين اللي تحت دي كده اهو، وهيديك ايكويشن بالشكل ده. ودي كده اول ايكويشن عندي للايه؟ اول ايكويشن عندي للجي ام. ممكن في الحقيقه بقى اكتب الايكويشن دي بكذا طريقه تانية، عن طريق ان انا ارجع اعوض فيها بمعادله الايه؟ بمعادله الكرنت. يعني ايه؟ يعني ممكن اجي في معادله الايه؟ الكرنت اللي هي معادله السكوير لو اللي فوق دي كده اهو، واجيب الفي اوفر درايف في ناحيه لوحده وارجع اعوض في الايكويشن دي. هيديك ايه؟ هيديك الجي ام بقى، بس المره دي مش ان ترمز اوف الفي اوفر درايف، لا ان ترمز اوف الدبليو والال والاي درين. وممكن برضو اعمل ايه؟ وممكن برضو اكتب المعادله بتاعتي in terms of الاي درين والفي اوفر درايف، فيطلع عندك في الحقيقه 3 different equations للايه؟ 3 different equations للجي ام. طب استحمل انهي ايكويشن فيهم؟ وهل الايكويشنز دي يعني متناسقين مع بعض ولا متعارضين مع بعض؟ تعالوا كده نتامل في الايكويشنز دي شويه. زي ما قلنا جي ام ده اهم بارامتر، فمهم جدا جدا ان يكون عندك فهم عميق للايه اللي بيغير في الجي ام وازاي يتحكم في الايه؟ وازاي يتحكم في الجي ام. فتعالوا كده نبص ونفهم ايه اللي بيحصل. اول ايكويشن دي بتقول لك لو انت عايز تكبر في الجي ام، ونفترض الجي ام دي انا عايز اكبرها، بتقول لك كبر الفي اوفر درايف. طب الايكويشن الاخرانيه دي بتقول لك ايه؟ بتقول لك لا، لو انت عايز تكبر الجي ام صغر الفي اوفر درايف. الله، يبقى كده الايكويشنز دي عكس بعض. دي حاجه هتبقى ايه؟ دي حاجه تبقى كونفيوزنج جدا. طبعا حل بقى الاشكال ده هو ايه؟ حل الاشكال ده انك تاخد بالك انك عشان تقول ان في بارامتر بيتغير مع التاني في الحقيقه، فلازم تثبت بقيه الايكويشن. الميو سي اوكس مفيش منها مشكله ان هي كونستنت، بس انا عندي هنا دبليو اوفر ال، لما تزود الاوفر درايف الجي ام هتزيد، بس ده بشرط ايه؟ بشرط ان الدبليو اوفر ال تفضل ثابته ما تتغيرش. وهنا نفس الكلام، انا لما اقلل الفي اوفر درايف الجي ام هتزيد، بس بشرط ان الاي درين يفضل ثابت ما يتغيرش. برضه هتلاقي موضوع العلاقه العكسيه ده برضه موجود، او مش العلاقه العكسيه بقى بس علاقه مختلفه موجود. ان هنا بيقول لك لما تزود الاي درين الجي ام هتزيد لينيرلي، وهنا لما تزود الاي درين الجي ام هتزيد بايه؟ هتزيد بسكوير روت. فبرضه انهي الصح؟ الصح على حسب انت مثبت مين. انا في الايكويشن دي لو قلت لك لينيرلي لما اكون مثبت الاوفر درايف، والايكويشن دي تزيد سكوير روت لما اكون مثبت الدبليو اوفر ايه؟ لما اكون مثبت الدبليو اوفر ال. فالتيبل ده بقى بيلخص لك الايه؟ بيلخص لك الكلام ده كله حسب انت مثبت مين. هتقول طب هو انا بثبت مين؟ اقول لهم على حسب انت بتعمل ايه. لو انت بتقيس السيركت بتاعتك في اللاب، معاك الديفايس وبتقيسه في اللاب، معنى انك بتقيسه في اللاب ان دبليو اوفر ال ايه؟ دبليو والال كونستنت. وانت خلاص بعد ما تصنع الديفايس وانت بتقيسه في اللاب ينفع تغير في الدبليو والال؟ لا خلاص ما ينفعش اغير في الدبليو والال. طب هتشوف انهي علاقه بقى؟ هتشوف العلاقات دي، هي دي العلاقات اللي انت هتشوفها لما يكون الدبليو اوفر ال ايه؟ لما يكون الدبليو اوفر ال كونستنت. طب لو انت بتديزاين دايره معينه والدايره دي محكوم بكارنت بادجت معينه، بيقول لك انت هتستعمل كارنت بيساوي كذا، هتعمل بايسنج بكارنت بيساوي كذا، ساعتها يبقى انت هتستعمل الايه؟ العمود بتاع ان الاي دي كونستنت، وهتلاقي العلاقات دي هي اللي ايه؟ وهتلاقي العلاقات دي هي اللي فاليد. طب لو انت برضه بتشتغل في ديزاين معين وقال لك هتستعمل دي اوفر درايف دي مش هينفع تغيرها، ساعتها هتلاقي العلاقات دي هي اللي ايه؟ هي اللي فاليد. فيبقى في الديزاين مود في الحقيقه يعني اثناء ما انت بتعمل الديزاين ممكن تشوف الايه؟ ممكن تشوف الايه؟ التو كولومز دول، لكن في الميجرمنت بقى وانت بتقيس في اللاب هتشوف انهي كولوم، وهتشوف الكولوم الثالث ده. طب نرجع نفتكر بقى حاجه كنا قلنا عليها في المحاضره اللي فاتت، وهي اللي هو كنا بنسميها البادي افكت. البادي افكت تاني زي ما قلنا بالنسبه لك كسيركت ديزاينر ببساطه بتقول لك ان انت لما تزود الفي اس بي، لما الفولت ده يزيد الفي ثريشولد هيزيد. بس احنا قلنا بقى ان لما الفي ثريشولد هيزيد ده معناه ان الكارنت بتاعك هي ايه؟ الكارنت بتاعك هيتغير، او يعني بمعنى اوضح الكارنت بتاعك هيقل. يبقى بالتالي الفي اس بي هي كمان بتغير في الكارنت. يبقى زي لما الفي جي اس بتغير في الكارنت برضو الفي اس بي بتغير في الكارنت. فلك ان تتخيل مثلا ان الجيت دي اللي فوق دي كده توب جيت بتغير في الكارنت، اكن البادي ده عباره عن بوتوم جيت هو كمان بيغير في ايه؟
هو كمان بيغير في الكارنت، وطالما بيغير في الكارنت لارج سيجنال يبقى برضه بيغير في الكارنت سمول سيجنال. يبقى بالتالي انا مش كفايه بس ان انا اشوف تاثير السمول تشينج من في جي اس على الكارنت، يعني الدلتا في جي اس شفت تأثيرها على الكارنت عن طريق البارامتر اللي اسمه ايه؟ شفت تأثيرها على الكارنت عن طريق البارامتر اللي اسمه الجي ام. طب ما برضه الدلتا في بي اس هي كمان بتأثر في الايه؟ هي كمان هتأثر في الكارنت. يبقى الدلتا في بي اس محتاج برضه ان انا اشوف تأثيرها على ايه؟ اشوف تأثيرها على الكارنت. طب هموديل التأثير ده ازاي؟ ببارامتر تاني بقى بس عشان نميزه عن الجي ام بتاعت الايه؟ المصفت الأصلية بتاعت الجيت هنسميه الجي ام بي او البادي ترانس كوندكتنس. طب هنحسب بقى الجي ام بي دي ازاي؟ بنفس الطريقه اللي احنا حسبنا بيها الجي ام، بس ايه اللي هيختلف؟ لما حسبت الجي ام قلت ان الجي ام بتاعتي هي عباره عن دلتا اي درين على دلتا في جي اس. اللي هيتغير هنا ان بدل ما بقول جي لا هقول بي، لكن زي ما قلت بدل ما بقول الجيت اللي هي التوب بليت بتاعت التشانل لا هقول بادي اللي هو الايه كأنه الباتون جيت عندي في الايه في تحت من الايه من السبستريت. طيب احنا برضه كسيركت ديزاينرز في الحقيقه مش محتاج ان انت تقعد تفاضل الايه الايكويشن دي وتجيب اناليتيكال اكسبريشن. في الحقيقه الموديل اصلا اللي احنا وريناه في السلايد اللي فات ده سمبليفايد، هو شكله معقد بس هو سمبليفايد في الحقيقه. بس كفايه ليك انك تعرف ان الجي ام بي دي بتكون دايما اصغر من الايه من الجي ام، فاقدر اقول ان هي عباره عن بارامتر وليكن هديله الايه الرمز ده مضروب في الايه في الجي ام. فالبارامتر ده اللي هو الاي ده بتبقى from 0.1 to 0.25، يعني معناها ايه؟ معناها ان الجي ام بي هتبقى 10% to 25% من المين ترانس كوندكتنس. خد بالك ان انا امتى اصلا محتاج افكر في البادي افكت؟ ده لو انا اصلا عندي دلتا في بي اس اصلا، لو دلتا في بي اس لو في ليها معنى لو هي بتتغير في الدايره ساعتها محتاج افكر في البادي افكت. لكن افرض ان البادي بتاعي والسورس بتاعي الاثنين عباره عن اي سي شورت سيركت، خد بالك حتى لو هما مش دي سي شورت سيركت المهم ان هما يكونوا اي سي شورت سيركت. يعني ايه؟ يعني لو افترضت ان انا عندي ترانزستور بالشكل ده كده عامل بايسنج للسورس بفولتج معين وعامل بايسنج للبادي بفولتج ايه؟ بفولتج معين تاني، بس ده كده دي سي وده كده ايه؟ وده كده دي سي. طب احنا عارفين طبعا ان لما اجي اعمل اصلا السمول سيجنال اناليسيس ايه اللي بيحصل؟ بستعمل فكره السوبر بوزيشن، يعني بقفل الدي سي سورسز، فلما اقفل ده هيبقى ده واصل بالجراوند، ولما اقفل ده هيبقى ده واصل بالجراوند. ساعتها اهو ده كده البي وده كده الاس، ساعتها الفي بي اس بتساوي كام؟ سمول سيجنال بتساوي زيرو. سمول سيجنال خد بالك في شورت سيجنال في بي اس سمول سيجنال بتساوي زيرو، معناها البادي ملهاش اي تاثير. ان في الاخر اصلا انا بقول ان الدلتا اي درين اللي تشينج في الاي درين هيساوي ايه؟ هيساوي الجي ام بي في الدلتا في بي اس. فلو دلتا في بي اس دي نفسها اصلا بتساوي صفر يبقى بالتالي دي ملهاش اي قيمه حتى لو جي ام بي ليها فاليو. يعني خد بالك انت لما تيجي تسيميليت الديفايس في كيدنس هتلاقي الجي ام بي ليها فاليو. كون الجي ام بي ليها فاليو ده مش معناه انك عندك بادي افكت، ما الجي ام بي دي لازم تروح تضربها في مين؟ هتضربها في دلتا في بي اس. الدلتا في بي اس بزيرو يبقى بالتالي مش هيكون ليها تاثير في الكارنت بتاعك. وطبعا الفي بي اس بقى اللي هو الدي سي مختلف. ما لو انا عايز اجيب بقى الفي بي اس اللي هو الدي سي عشان هيأثر في الفي ثريشولد بتاعي، انا هجيب بقى الدي سي فولتج اللي هنا وليكن ده كده في 1 اهو وده كده في 2. لو انا عايز اجيب الفي اس بي بقى احنا بنتكلم دايما على اهو في اس بي هيساوي ايه؟ هيساوي الفي 1 ماينس الفي 2، ده ليه كده قيمه. لكن في السمول سيجنال نتيجه ان انا بعمل دي اكتيفيشن للدي سي سورسز فهيبقى الاثنين واصلين بالجراوند، فبالتالي عشان كده قلت ان الفي بي اس سمول بزيرو. وطبعا بقى مش في كل السيركتس هيبقى عندي الكيس دي، لا هتلاقي كيس زي ما شرحنا كده في المحاضره اللي فاتت. لو انا عندي ترانزستورز بالشكل ده كده فهتلاقي ايه؟ هتلاقي البادي ده مثلا المفروض ان انا موصله بالجراوند يبقى البادي واصل بالجراوند، بس هل السورس هنا واصل بالجراوند؟ لا مش واصل بالجراوند. فهنا هيبقى عندي في بي اس، فبالتالي في بي اس ده هيأثر لك على الايه؟ هيأثر لك على اللارج سيجنال موديل وهيأثر لك على السمول سيجنال موديل. في الحاله دي لازم تاخد بقى البادي افكت وانت بتانلايز الترانزستور ده. البارامتر الثالث بقى في السمول سيجنال موديل زي ما ده مشترك اصلا مع اللارج سيجنال موديل واتكلمنا عليه قبل كده اللي هو الار نود. اسهل حاجه تجيبه من علاقه اومز لو، بس اومز لو بقى ما بين مين ومين؟ ما بين الايرلي فولتج وما بين الايه؟ وما بين الدرين كارنت. وقلنا ان لو الايرلي فولتج بتاعك جيفن بالايه؟ جيفن بالفاليو دي هتلاقي ان السلوب بتاعك خد بالك السلوب بيساوي 1 اوفر ار نود بيساوي ايه؟ بيساوي الاي دي اس اهو مقسوم على ايه؟ مقسوم على الايرلي فولتج.
وخد بالك بقى ان فور اكتوال ديفايسز مش لازم كلهم يتقاطعوا بالطريقه الايديال اللي انت شايفها دي كده عند نفس النقطه. يعني ممكن تلاقي ان الايرلي فولتج في الحقيقه هو فانكشن في الكارنت، فعند الكارنت الصغير يكون عندك ايرلي فولتج معين، عند الكارنت الكبير شويه يكون عندك ايرلي فولتج تاني، فممكن تلاقيهم بيتقاطعوا عند ايه، عند كذا نقطه. فبالتالي الايرلي فولتج في الحقيقه ده بارامتر كومبلكس شويه، انت بتحاول بقى توصل بيه ازاي الكارنت بيعتمد على الدرين فولتج، زي ما قلنا دي نتيجه كذا فيزيكال افكت، منها التشانل لينس موديوليشن ومنها الدبل. وممكن تعبر بدل الايرلي فولتج باللامدا، هم الاثنين في الحقيقه وجهين زي ما قلنا لعمله واحده عكس بعض. برضو من النوتس اللي احنا قلناها ان الايرلي فولتج بيكون بروبورشنال لل، فبالتالي كل ما بزود التشانل لينس بتاعت الديفايس كل ما بزود الايه، كل ما بزود الايرلي فولتج، وبالتالي كل ما بزود الار نوت. برضو من الملاحظات المهمة جدا اللي هتشوفها بقى وانت بتديزاين سيركتس براكتيكالي ان الايرلي فولتج في الحقيقة هو سترونج فانكشن في الفي دي اس. طب يعني ايه الكلام ده؟ يعني لو جيت ارسم انا الكاركترستكس بتاعت الايه، بتاعت المصف التاني كده اهو، ادي الاي درين وادي الفي دي اس بتاعي، وليكن انا الكارنت بتاعي في التريود، بعد كده هيدخل في الايه، بعد كده هيدخل في الساتوريشن. زي ما احنا قلنا بقى مفيش حاجه اسمها ساتوريشن ايديال بالشكل ده، لا هو بيدخل في الساتوريشن بطريقه جراديوال، بيفضل الكارنت بتاعك يزيد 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 بالشكل ده. طيب دلوقتي ركز معايا بقى في الايه، في الجزء ده، ونفترض ان ده كده هو كان الفي اوفر درايف بتاعك. فانت بالنسبه للسيميوليتر مثلا انت دخلت في الايه، في الساتوريشن عند الايه، عند النقطه دي. طب هل معنى ان انا دخلت في الساتوريشن عند النقطه دي ان الار نود مش هتتغير بعد النقطه دي؟ لا بتفضل تتغير. طب بتفضل تتغير ليه؟ لو بصيت هنا هتلاقي هنا السلوب بتاعك صغير، خد بالك السلوب صغير معناها ار نود هنا هتكون ايه، ار نود هنا هتكون كبيره، والعكس هنا هتلاقي ان السلوب بتاعك كبير في الحقيقه، وانت لسه داخل في اول الساتوريشن بيكون السلوب بتاعك كبير شويه. سلوب كبير معناها ار نود صغيره ايه، ار نود صغيره قوي. فالموديل بقى البسيط اللي بيفترض ان الكاركترستكس هنا هتكون لينير وار نود ثابته، ده في الحقيقه مش فاليد. في الحقيقه الار نود بتعتمد بشده على الايه، بتعتمد بشده على الفي دي اس بتاعك. كل ما هتمشي ديبر انتو ساتوريشن، خد بالك ان انا عند النقطه دي كده بقول ان انا عند الايدج اوف ساتوريشن، هنا عند الايدج اوف ساتوريشن، اما امشي كده في الاتجاه ده بزود الفي دي اس كمان، يبقى معناها ان انا بجو ديبر انتو ساتوريشن. كل ما هدخل ديبر انتو ساتوريشن كل لما الار نوت بتاعتي هتزيد، ودي تبقى حاجه طبعا كويسه في الانالوج ديزاين ان ار نوت تزيد. لكن طبعا لما ازود الفي دي اس على الديفايس ده بيخسرني بقى في السيجنال سوينج، زي ما هنشوف ان شاء الله مع بعض لما نتكلم برضو على الديزاين. فالنتيجه بقى ان احنا بنموديل الار نوت بقى عن طريق البارامتر اللي اسمه الايرلي فولتج اللي هو ده كده اهو في الايكويشن دي. فاقدر اقول برضو ان الايرلي فولتج ده هو نفسه فانكشن في الايه، فانكشن في الفي دي اس. فلما الفي دي اس تزيد الايرلي فولتج بيزيد، فبالتالي الار نوت بت ايه، فبالتالي الار نوت هي كمان بتزيد. اكني بقول لك ببساطه مثلا ان لو انت مديت الخط ده هيقطع هنا في ايرلي فولتج صغير، لكن لو مديت الخط ده كده هيقطع في ايرلي فولتج ايه، هيقطع في ايرلي فولتج كبير. الناس بتوع الفيزيكس بقى بيحاولوا يفسروا الموضوع ده ان هو يقول لك ان اول ما يحصل البينش اوف فبيكون قابليه تحرك البينش اوف كبيره شويه. يعني لما ازود الدرين فولتج زي ما قلنا البينش اوف بوينت بتتحرك شويه كده ناحيه الايه، ناحيه الشمال، وبيجي لك هنا هاي ريزيستيف ايه، هاي ريزيستيف ريجن، وتغيير الافكتيف تشانل لينس ده هو اللي كنا بنسميه التشانل لينس موديوليشن. لكن بعد لما اتحركت شويه كل مره الريت بتاع التحرك بتاعها بيقل، يعني مقدار التحرك مع زياده الفي دي اس بيقل كل شويه، نتيجه ان معظم الفي دي اس في الحقيقه بيقع على الهاي ريزيستيف ديبليشن ريجن دي. فده في الحقيقه كانك بتضعف الافكت بتاعه التشانل لينس موديوليشن تاني. يعني انا اضعف الافكت معناها التغير في ال صغير، معنى التغير في ال صغير معناها التغير في الكارنت صغير، معنى التغير في الكارنت صغير معناه ان انت عندك ار نود كبيره قوي. لكن انت في الاخر في الحقيقه كانالوج ديزاينر اللي يهمك في الديفايس في الحقيقه هو الاي في كاركترستكس بتاعته. يعني لو انت معاك الاي في كاركترستكس، انا في الحقيقه في الاخر انا عايز استعمل الكاركترستكس دي عشان اعمل الديزاين دي ايه، اعمل ديزاين سيركت معينه تحقق سبيكس معينه. فمش لازم في كل الحاجات تحاول تفهم الفيزيكال ريزونز اللي بتفسر الاي في كاركترستكس بتعمل كده ليه. ده هيكون في بعض الاحيان صعب شويه وصعب انك تفهمه وهيضيع منك وقت كتير. ففي الاخر هو العقد اللي ما بين الديفايس انجينير والسيركت ديزاينر هو ديفايس موديل. لو انت معاك اكيوريت ديفايس موديل ومعاك اي في كاركترستكس تقدر تمشي في عمليه الديزاين من غير ما تفهم الفيزيكال ريزون اللي ايه اللي بيبقى موجود تحت كل ايه، تحت كل بيهيفير من البيهيفيرز بتاعه الديفايس. فانت بالنسبه لك كسيركت ديزاينر السلوب ده ببساطه، السلوب ده اللي هو بارشال اي درين باي بارشال في دي اس، السلوب ده ببساطه هو 1 على ار نود بس كده. وده بالنسبه لك دي ار نود بالنسبه لك.
يعني هات السلوب اقلب السلوب، هي دي ار نوت، من غير بقى ما تفكر في تنج اوف بوينت واحد فين وجت منين واتحركت ازاي وده شانل لينس موديوليشن ولا ده ديبل. كل الحاجات دي ما تهمكش، اللي يهمك في الاخر هو الاي في كاركترستكس شكلها عامل ازاي. فاضل الاي في كاركترستكس، احسب الار نوت، خلص الموضوع بالنسبه لك على كده. ونفس الحكايه الجي ام بالنسبه لك هي السلوب بتاع بقى الاي درين بس فيرسس الايه، بس فيرسس الفي جي اس. دي بالنسبه لك الايه، دي بالنسبه لك الجي ام اهو. السلوب ده كده اهو، هو ده الجي ام. طب انت شغال بقى بينش اوف ولا شغال في نص سات ولا في موبيليتي ديجراديشن ولا ما فيش، في الاخر ما يفرقش بالنسبه لك. اللي يفرق بالنسبه لك انك معاك اي في كاركترستكس معينه، هتفضلها هتجيب الايه، هتفضلها هتجيب الجي ام. فانت بتتعامل مع اي في كاركترستكس، مش بتتعامل بقى بطريقه يوميه مع الفيزيكال افكتس. الحاجه لطيفه انك تكون عارف يعني جنرال اندرستاندنج للفيزيكال افكتس، تبقى فاهم الديفايس بتاعك يعني ايه جنرال بيهيف بالطريقه دي ازاي. لكن عشان تفهم الفيزيكال ريزون اندرلاينج افري ديفايس بيهيفير، هتبقى عمليه ايه، هتبقى عمليه صعبه ومعقده جدا. يعني الخلاصه ان من المهم ان يكون عندك جنرال اندرستاندنج كويسه، ولكن مش لدرجه بقى انك تغرق في الايه، في الالكترونز والهولز والكوانتم ايكويشنز والانرجي باند دايجرامز. دي مش حاجه مفيده ليك انالوج اي سي ديزاينر. نجمع بقى كل الايه، كل الحاجات اللي احنا قلناها دي مع بعض عشان نبني الايه، عشان نبني الكومبليت سمول سيجنال موديل بتاعنا، وده بنسميه اللو فريكوينسي سمول سيجنال موديل. لان احنا لسه ما خدناش في اعتبارنا تاثير الكاباستورز، هناخدها ان شاء الله لما نتكلم على الفريكوينسي ريسبونس. فاهم بارامتر هو مين؟ هو الجي ام دي كده. الجي ام هي اهم بارامتر اللي بتقول لك ازاي الكرنت بيتغير مع الفي جي اس، اللي هي الفولتج كنترول كارنت سورس اللي احنا شرحناها. طب ومعاك ايه كمان؟ ومعاك فولتج كنترول كارنت سورس كمان، بس بدل الجي عندك ايه؟ عندك بي. خد بالك بالطريقه دي التو كارنتس في نفس الاتجاه، ما تلخبطش نفسك. وهنا في جي اس شيل الجي بس وحط بي، تبقى في بي اس. لما تاخد الفي بي اس بالنوتيشن ده، يعني لكن البادي هو البوزيتيف والسورس هو النيجاتيف، هيطلع لك الكارنت في نفس اتجاه الايه، كارنت الاصل. واحد هيقول لي بس انت قلت لنا قبل كده ان الفي اس بي هو اللي بيكون بالبوزيتيف، فالفي بي اس هيكون بالنيجاتيف. اقول لك بس ده لما انا بتكلم على اللارج سيجنال. يعني ايه؟ يعني لو الفي اس بي مثلا ده وليكن بنص فولت، كنا ان يحصل عليه بيرتربيشن بلس اور ماينس 10 ملي فولت فور اكزامبل، هل الاي سي سيجنال ليها اشاره؟ لا، الاشاره بتاعتها مش مهمه، دي في الاخر بيرتربيشن على ايه؟ بيرتربيشن على اللارج سيجنال. فالفي اس بي بالبوزيتيف، لكن البيرتربيشن اللي بتحصل ممكن تكون بوزيتيف وممكن تكون ايه، وممكن تكون نيجاتيف. فلما تاخدها انت بقى في بي اس، هيبقى الكارنت بتاعك في نفس الكارنت، في نفس اتجاه الكارنت بتاع الفي جي اس. ودي بقى الايكويشنز الثلاثه بتوع الجي ام. زي ما اتفقنا بقى على حسب انت مثبت مين، بتشوف البيهيفير بيعمل ازاي. الجي ام بي فراكشن من الجي ام. الار نوت الايرلي فولتج على الاي درين، مهم قوي تبقى عارف ان الايرلي فولتج بيزيد مع الشانل لينس، وان كل ما بدخل ديبر انتو ساتوريشن كل ما الايرلي فولتج بيزيد، وكل ما ار نوت هي كمان ايه، هي كمان هتزيد. وبالتالي لو انت عملت بايسنج عند الايدج اوف ساتوريشن، هيبقى الايرلي فولتج بتاعك صغير قوي، وهيبقى الار نوت بتاعتك هي كمان صغيره قوي. عشان كده مش حاجه كويسه انك تبايس الديفايس بتاعك عند الايدج اوف ساتوريشن. وعشان اوضح برضو موضوع الاتجاه الكارنت هنا بتاع البادي ترانس كوندكتنس اكتر، تعالوا كده برضو نراجع مع بعض على الكونسبتس. لما بزود الايه، لما بزود الفي جي اس، ايه اللي بيحصل؟ الاي درين بيزيد. طب لما ازود الفي اس بي، لما ازود الفي اس بي، خد بالك الفي ثريشولد بيزيد. الفي ثريشولد بيزيد يعني معناها اي درين بي ايه، معناها اي درين بي ال. طب لما اخد دي بقى بدل ما هي في اس بي، لا اخدها في بي اس، يبقى لما ازود في بي اس يبقى الاي درين هيحصل له ايه، هيزيد. وبالتالي لما اتعامل مع في جي اس وفي بي اس، هلاقي في الحالتين ان الاي درين بتاعي في نفس الايه، في نفس الاتجاه. عشان كده انا خدت هنا الفي بي اس وخدت هنا الفي جي اس، ولقيت ان الكارنت هنا هيبقى في نفس اتجاه الكارنت هنا. طب تعالوا بقى نرجع نفتكر تأثير الشورت شانل افكتس. احنا خدنا تأثير الشورت شانل افكتس على اللارج سيجنال موديل، فهل يا ترى هيكون ليها تأثير على السمول سيجنال موديل؟ ايوه طبعا هيكون ليها تأثير، وتأثير قوي جدا كمان. طب التأثير ده هيجي منين؟ تعالوا كده نفكر مع بعض. احنا بنقول ان الجي ام هي عبارة عن تفاضل الكارنت بالنسبة للفي جي اس. فلو انا شغال اصلا كوادراتيك اللي هو اللونج شانل موديل، افاضل الكوادراتيك هيديك ايه؟ هيديك لينير. لكن لو انا شغال فيلوسيتي سات والعلاقة اصلا لينير، هفاضل اللينير هيديك ايه؟ هيديك كونستنت. فبالتالي لو انا جيت افاضل بقى الكيرف ده، خد بالك تفاضل الكيرف اللي احنا شايفينه ده هو الجي ام في الحقيقه. فاكني تعالى كده حاجه تحت هنا اهو، او تعالى نيجي فوق هنا واقول لك تعالى انا عايز ارسم لك هنا جي ام بتتغير ايه، عايز ارسم لك الجي ام بتتغير ازاي.
طب انا في الاول شغال اوف، فجي ام مفيش جي ام اصلا. بعد كده هدخل في الايه؟ بعد كده هدخل في البينش اوف ساتوريشن. ده كوادراتيك. فاضل الكوادراتيك هيديك ايه؟ هيديك لينير، خط مستقيم لينير اهو. لو انا شغال سكوير لو كان هيكمل كوادراتيك، والخط اللينير ده هيكمل. يعني كل لما بزود الفي جي اس كل لما الجي ام بتاعتك بتزيد. الوصفه بتقول لك لا بقى الكلام ده مش صحيح. ليه؟ هتخش هنا لينير، فاضل اللينير هيديك هنا ايه؟ هيديك كونستنت. وده السبب بقى لما تيجي تشوف الجي ام بتاعتك فور شورت شانل ديفايس هتلاقي الجي ام بتساتوريت. بل في بعض الاحيان بقى ممكن تلاقي ان الجي ام بعد ما كانت بتزيد ترجع ايه؟ ترجع تقل تاني نتيجه للموبيليتي ديجراديشن. طب بالنسبه للار نود، قلنا بالنسبه للار نود في الشورت شانل ديفايسز تاثير الفي دي اس بيكون اعنف بكتير. ده بيظهر ازاي؟ بيظهر ان السلوب بيكون كبير. سلوب ده بيساوي 1 على ار نود. سلوب كبير معناها ايه؟ معناها ار نود صغيره. فبالتالي الشورت شانل ديفايسز هيكون عندها اوتبوت ريزيستنس اصغر بكتير من اللونج شانل ديفايسز. عشان كده قلنا فور هاير اوتبوت ريزيستنس محتاج ان انا استعمل لونج شانل ديفايس. ليه؟ لان في الاخر ده بيترانسليت للجين بتاعي زي ما هنشوف. لو ار نود صغيره هيبقى الجين صغير، ولو ار نود كبيره هيبقى الجين كبير. بكده نكون وصلنا لنهايه محاضره الموسفيت اي سي كاركترستكس او الموسفيت سمول سيجنال موديل. بشكركم على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.